يلا ام احمد، وين صار الشاي؟ يا الله، اقول لك الحلال جوعان والزراعات ماكو ماي، منين نسقيها؟ دبري لي حشيشات للهاشم. ان شاء الله، ان شاء الله. منا من الجيران طلع فوقي، المهم شبعا. طبعا، ايش فيك؟ شاي بارد. والله استوني نزلت من الشاي بارد اقول لك. والله استوني نزلت من النار. هذا شاي بارد. وداعت ولا استوني نزلت من الماء. ما صدقني؟ شاي بارد، ها الشاي بارد، هذا ها شوفي حار هذا. لهلك يلا، لم غراضك، لهلك يلا، يلا لهلك. بنتي جاي تاخذ شاي، الشاي، يلا يلا.